عملت بحث عن رواتب الوزراء بالحكومة السورية الجديدة. هلا طلع لي بجوجل انه اقل راتب وزير هو 3500 دولار. طيب 3500 دولار يا وزير كهرباء راتبك، فاذا اجتك فاتورة الكهرباء مليونين، 3 ملايين، 4 ملايين، يعني عمليا 200 300 دولار، ما عندك مشكلة. الحقيقة لازم يكون رواتب الوزراء ال maximum مليونين ليرة، لحتى أي قرار ياخده، أي قرار ياخده برفع أي مادة أو أي شغلة، يكون هو أول المتضررين. صدقوني وقتها رح يخاف الله ويصير يراعي الشعب تمام الحكي، ويصير وقت بدهم يفكر يرفع شيء عرفان حاله رح يتأذى أول واحد. وزير كهرباء، يعني الشعب يعني ما بعرف عم يصلك صوتهم ولا وين، ولا بلشنا نسكر. شو بدك تحكي؟